اهلا حبيباتي، واش راكم؟ لاباس؟ انا في نعمه والحمد لله. انا رجعت لكم اليوم بفيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم وتدعموني وتكبر القناة يا ربي. اليوم راني دخلت الكوزينه، حبيت نبدا من الكوزينه. تشوفوا الدنيا هذه مرونة، بصح هذو الماعن كامل غسلتهم، بصح ما دخلتهمش لبلايصهم. وصح عندي هنا شوية ماعن تاع الصحراء وتاع les sandwichs اللي درتهم الراجل اللي داهم للخدمة الصباح. وعندي هنا les fruits هذو، عندي الماندرين والبنان جبناهم من البارح وخليتهم مازال ما جمعتهمش. البنان درت به البارح في الليل ال jus وكلينا منه، بصح هذه واحد مازال ما مسيناهاش. وهذا الفول رفدته الصباح، درت les sandwichs منه ونسيت ما رجعتهمش. هذا يقولوا له فول مدمس، هذه عجوزتي تشريه من برا، هذاك اليابس وديرو في الدار، طيبو في الدار. هذه هي حبيبتي كما راكم تشوفوا. نروح نلم كامل هذه الحالة ونرجع لكم ان شاء الله. اهلا البنات، راني رجعت لكم. شوفوا راني نقيت الحالة، شوفوا جمعت كامل المواعن والاخرين غسلتهم وخليتهم نشفوا شوية وجمعتهم. هنا نقيت la cuisinière تاعي، كانت خليتها شحال مسبكه على خاطر جبت واحد ال produit حبيت نجربو الى صح مليح، finalement طلع مليح. على خاطر عندي واحد وجبت واحدة la marque قالوا لي عليها مليحة، قلت نخليها شوية باش نجرب هذاك نشوف est-ce que صح مليح ولا لا. لا لقيته مليح، نقاها لي مليح. وسيقت ثاني، نشوفوا البنات مالا هكا البنات. درك راح حبيت ندير بيتزا، راح ندير la pâte درك ونخليها تريح ونزيد ندير la sauce tomate تاعها ونشوف واش ندير ثاني. نشوف واش ندير ونرجع لكم ان شاء الله. شوفوا حبيبتي هنا راني درت المحاجب، قلت لكم ندير بيتزا ومن بعد لقيت ما عنديش الخميره، رحت درت المحاجب تشهيتهم. هذه كانت la sauce اللي بقات لي، وهذه هي حبيبتي. درك نشوف رجلي la première fois اللي ياكلهم، نشوف رايو. تعمليها؟ أول مرة تعمليها؟ أول مرة. أنت كليتها من قبل؟ لا ما كليتهاش، يمكن أول مرة. خلاص ذوق لنا برك. والله؟ نشوف رأيك. هذه هتتقطع ازاي كده؟ خذ لا قطعها كبيرة شوية بس يجيك فيها الصوص. سخنة. سخنة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. قطعها في الوسط. حلوة؟ حلوة والله. عجبتك؟ واسمها هذه؟ محاجب. محاجب؟ محاجب. محاجب. زيد شوية، تأكد من الذوق. مبينة سخنة بالسيف. بسم الله. حلوة والله العظيم، حلو. بصحتك. كما راكم تشوفوا هنا حبيبتي، هذه la partie deuxième. كما تشوفوا راني درت بيتزا. شفتوا في la partie الاولى هذيك تاع المحاجب قلت لكم حبيت ندير البيتزا بصح ما عنديش الخميره. هذه la partie deuxième après 2 jours. هذه après 2 jours درت عرضه لوسي ومرتو، درت لهم كما تشوفوا les mini pizzas في الاول. ها شوفوا les mini pizzas، ومن بعد درت لهم هذاك المشروب الازرق ولا مشروب المالدي ولا كيفاش يسموه. واش كيفاش درتو؟ درت عصرت القارص مع السكر وحركتهم حتى ذاب السكر هذاك، بعد زدت له ال goût تاع شوينغوم ثاني تحركي حتى يولي زرق ويذوب كامل هذاك l'arôme، la pâte arôme تذوب كامل، وتصفيها وديريهم في الكيسان هذو. بعد تزيدي لهم كيفاش نقولوا سبرايت ولا سفن اب، الحاجة transparent. وكاين اللي يدير لهم القارص والنعناع، انا ما حبيتش، بالك ما يحبوش، بالك خليتها هكاك. هذا ما كان. وزدت كي après ما قدمت لهم البيتزا مع هذاك، زدت شوية جيت لهنا قدمت لهم كما تشوفوا هذه la salade de fruits، درتها ب les fraises لتحت، ودرت من الفوق ال banane والتفاح والتشينا، وشوية زدت لهم ال jus تاع اناناس. خرجت بنينه، عجبتهم الحمد لله. وزيد هذا ال jus تاع اسمه اناناس مشري من برا. وزيد درت لهم هذا les tartelettes ب les fraises، وهذا اللي تشوفوه من فوق كيفاش. انا رجعت لكم حبيباتي كما شفتوا هذاك خليتكم تعيشوا الاجواء تاع ال quartier تاعنا، toujours هكا زاهي ومنور. هنا حبيباتي راني نوري لكم في la tarte هذه اللي جابوها لي كي جاو. بصح هنا بديتها ما قدرتش نصبر، بصح كانت بنينه تهبل، يعطيهم الصحة. شوفوا حبيباتي، انا وصلت لنهاية الفيديو. الا عجبكم الفيديو ديروا لي j'aime و abonnez وطلعوا لي شوية القناة، على خاطر راهي ما حبش تكبر، ما على باليش علاه، ما لقيتش الدعم وما لقيتش، ما على باليش، حسيتها هكذا ما تطلعش واقفة يعني. وان شاء الله نخدم عليها ونوصل الحاجة اللي تمنيتها ان شاء الله يا ربي. شكرا حبيبتي، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.